خدمات الكلام عن طريق تنزيل تحديث باللغة الإنجليزية أو الولايات المتحدة من جوجل في انتظار اتصال الشبكة. إذا كان هاتفك يتعرض لمشكلة إشعار خدمات الكلام عن طريق تنزيل تحديث باللغة الإنجليزية أو الولايات المتحدة من جوجل في انتظار اتصال الشبكة، في هذا وإن كان هاتفك متصل بشبكة الواي فاي أو الإنترنت، لكن ما زال يظهر في هذه المشكلة أو في هذا الإشعار. في هذا الفيديو سأعرض لك طريقة أو طريقتان تمكنك من إصلاح مشكلة خدمات أو إصلاح خدمات الكلام عن طريق تنزيل تحديث باللغة الإنجليزية بين قوسين الولايات المتحدة من جوجل في انتظار اتصال الشبكة. لهذا دون الانتظار لنبدأ الفيديو. أول شيء المشكلة أو أول طريقة أن تكون المشكلة عبر الجوجل مابس وأيضا خدمات جوجل وبعض التطبيقات أو الأكسسيبيليتيز. لحل هذه المشكلة أول شيء تقوم به هو الذهاب إلى بارامتر، ثم هنا تختار جوجل، بعد اختيارك لجوجل هنا في الأسفل تختار بارامتر des applications جوجل، تختار هذه الخانة تنقر عليها. بعدها هنا في هذا المكان تقوم باختيار recherche assistante et commande vocale، هذا الاختيار تقوم باختيار هذا الاختيار تنقر عليه. هنا عزيزي المشاهد تختار voix تنقر عليها. بعدها هنا في الأعلى تختار reconnaissance vocale hors connexion تنقر عليها. في هذا المكان تختار mise à jour auto، هنا في الأعلى تختار هذا الاختيار. بعد أن تختار mise à jour auto هنا تظهر لك 3 خيارات، تقوم بتحديد الأخيرة mettre à jour les packs de langue، وتقوم بتحديد الثلاثة. بعدها عزيزي المشاهد تقوم بالخروج واختيار اللغة التي تريدها، مثلا English US، ثم تضغط على تحديث وتعيد بعدها تشغيل هاتفك، إعادة تشغيل الهاتف في الأخير. الطريقة الثانية عزيزي المشاهد لحل هذه المشكلة تقوم بإعادة تثبيت أو تقوم بإعادة تثبيت تطبيق جوجل سبيتش. يعني هنا تذهب إلى جوجل بلاي ستور، تقوم بكتابة جوجل سبيتش سيرفيس. لاحظ هنا عزيزي المشاهد هنا تظهر لك هذا التطبيق. أنت ما الذي قمت به؟ تقوم بإعادة تثبيت هذا التطبيق، تقوم بحذفه ثم تقوم بإعادة تثبيته مرة أخرى وستحل معك المشكلة بإذن الله. هذا ما في الأمر إخواني، أتمنى أن يكون هذا الفيديو مساعد لكم، وأي شيء اتركوه لنا في التعليقات، وإلى اللقاء في فيديوهات أخرى إن شاء الله.